عليكم. هنا اليوم بسوي لحم مرق سمس. يبي لحم، ثوم، بصل، زنجبيل، ملوبيا، بهارات، كركم، ليمون أسود، دهن شوية، ملح شوية. هذا خضرة، كل شي يبي. شوف مثل هذه مرق أنا يبي يسوي، وهذا خضرة. شوف كل قصي فيه ثلج مثل منكية. وأسوي مرق، إذا كان مرق خلاص يبي يحطي هذا. شوف شلون نسوي هذا مرق سباس. أول شي أنا أحط شوية بصل، بعدين تحطينه لحم، خلينا شوية تمرينه. هذا مرق خلينا نحمرته. بعدين أنا أحط بهارات، حطينا توم الهند، خلي طبق. بعدين حطينا ماي، حطينا شوية ملح، خلي طبق. هذا مرق سباس. هذا مرق سباسي. الحين طبخنا خلاص. أنا الحين هذا ملوبيا يبي يحط داخل. خلي طبق. الحين اللحم مطبوخ خلاص. الحين أنا يبي يحطي هذا خضرة مثلجة. هذا تشيز، كل خضرة أخضر موجودة داخل. الحين هذا مرق سباسي، مرق سوي خلاص. شفت شلون أخضر؟ هذا كله خضرة، بقدونس، اسفنج، هذا كله مطحون. شكرا. أنتي حبي لايك سوي، شير سوي. هذا طبق إيراني، زبادي لحم، زبادي إيراني طبق.